اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. مكملين النهاردة في جزء جديد من سلسلة افضل 5 افلام جديدة تستحق المشاهدة. معادنا النهاردة مع الجزء الثالث، واللي ما شافش الاجزاء اللي فاتت هيلاقي في وصف الفيديو تحت لينكات للحلقات دي. السلسلة دي بنختار لك فيها أفضل 5 أفلام جديدة تستحق المشاهدة، عشان ما تضيعش وقتك في فيلم ويطلع في الآخر مش قد المستوى. اخترنا النهاردة 5 أفلام جداد بس حلوين جدا، نوعنا فيهم ما بين الدراما والرعب والجريمة. حلقة حلوة قوي ويا رب الاختيارات تعجبكم. ويلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. في المركز الخامس معانا فيلم دراما حلو قوي من إنتاج 2023. اللي بيميز الفيلم ده هو مجموعة التمثيل القوية جدا اللي فيه. بيحكي الفيلم المحاكمة العسكرية لضابط بحري وهو ماريك، اللي بيتحاكم بتهمة التمرد على الملازم كويج قائد السفينة البحرية كاين أثناء حرب الخليج. وسبب التمرد ده إنه حس إن قبطان السفينة كويج بيتصرف تصرفات مش طبيعية، وده هيعرض السفينة والطقم كله للخطر. بيدافع عن ماريك في المحاكمة دي محامي البحرية بارني جرينوولد، اللي كان رافض فكرة الدفاع عنه في الأول. بيحكي الفيلم بقى أحداث المحاكمة اللي مع مرور الوقت فيها بدأ القلق يزيد جدا عند المحامي، اللي بدأ يفكر بجدية كبيرة جدا هل اللي حصل على سفينة كاين ده كان تمرد حقيقي ولا مجرد عمل شجاع كده من مجموعة بحارة فقدوا الثقة في قائد السفينة الغير مستقر ده. يا ترى بقى إيه هي الحقيقة؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. That stick is the only chance for you to win. He was a petty tyrant and utterly incompetent. I've had a spotless record up until now, and I was stabbed in the back! Are you testifying that Merrick deliberately violated his captain's orders? It's the principle of respect for the command, and that principle was dead. Did you offer to alter the logs? That's a lie. Answer the question, please. It's a malicious lie. Objection! The witness is being badgered. Isn't it obvious that one of you is not telling the truth? في المركز الرابع معنا فيلم أكشن وتشويق من إنتاج 2023. بيحكي الفيلم قصة قاتل وقناص محترف ما تعرفلوش اسم محدد، لأن كل مكان ليه اسم غير المكان التاني. القاتل ده شخص ملوش أي علاقة بالعصابات، ولا يهمه هو بيقتل لمصلحة مين أو ليه، أو الشخص اللي هيتقتل ده يستحق القتل ولا لأ. كل ده ما يفرقش معاه، من كتر ما هو بقى محترف في الشغلانة دي بقى الموضوع ده بالنسبة له روتين يومي. شخص بيجيله مهمة ينفذها ويقبض التمن ويستنى المهمة التانية، لحد ما هيجي يوم ويتكلف بمهمة قتل شخصية سياسية موجودة في باريس. حدد الوقت المناسب لتنفيذ المهمة المطلوبة والهدف قدامه واضح. فجأة تظهر واحدة تشوش عليه رؤية التنشين دي، وبعد لما يضرب الرصاصة ويفشل في الهدف لأول مرة في حياته بيقتل الست دي اللي فتحت عليه أبواب جهنم. يا ترى هيعمل ايه وهو قتل مين بالغلط؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم. Trust no one. Fight only the battle you're paid to fight. Breathe. Breathe. Calm. Prepare to be excited. This is what it takes. If you want to succeed. Hey. في المركز الثالث معانا فيلم رعب أسباني من إنتاج 2023. بتبدأ أحداث الفيلم لما بيكتشف الأخوين بيدرو وجيمي إن كان في بالليل صوت رصاص جاي من غابة قريبة من مزرعتهم، عشان يمشوا لما النهار يطلع ويروحوا يشوفوا إيه اللي حصل. عشان لما يدخلوا الغابة ويوصلوا لمكان الصوت ده يكتشفوا جثة واحد متقطعة بطريقة بشعة جدا. ولما بدأوا يدوروا عن أي حاجة تدل عن الراجل الغريب ده لقوا ورقة مكتوب فيها عنوان لمكان قريب منهم. لما راحوا المكان ده لقوا المكان ده عبارة عن كوخ صغير عايشة فيه واحدة اسمها ماريا، ست كبيرة عايشة مع ولادها الاتنين. لما سألوها عن الجثة دي قالت إن ده واحد اسمه كلينر. لما عرفوا قصته وقصة موته كان قرارهم الأول والأخير إن هم لازم يسيبوا القرية في الحال، لأن في وباء
في طريقه للقرية كلها. ايه حكاية المنظف ده وكان جاي ينظف ايه بالظبط؟ كل ده هتعرفه في احداث الفيلم المرعب ده. Tenemos que encontrar a la bestia antes de que nazcan más. Los tiempos de la fe se terminan rápido. في المركز الثاني معانا فيلم دراما حلو قوي من إنتاج 2023 من بطولة جيمي فوكس وتومي لي جونز. بتدور أحداث الفيلم سنة 1995 لما بيضطر صاحب دار جنازات اسمه أوكليف إنه يبيع عدد من دور الجنازات الخاصة بيه لشركة كبيرة اسمها لوين جروب عشان يقدر يعدي الأزمة المالية الكبيرة اللي بيمر بيها ويقدر يدفع الالتزامات المالية اللي عليه للتأمينات في الولاية. بس للأسف مجموعة لوين بتماطل جدا إن هم يكملوا العقد، وأوكليف شغال في خسارته وأزمته عشان يبلغوا المحامي بتاعه هارل دوكنز إن مجموعة لوين دي بتلعب لعبة قذرة جدا عشان نفضل إحنا في أزمتنا وخسارتنا ونعلن إفلاسنا، ويوم جايين هم واخدين الشركة كلها عشان ينصحوا هال إنه يعين المحامي ويلي جراي. وبرغم إنه هو محامي إصابات شخصية مبهرج كده سواء في طيارته أو في لبسه أو حتى في الساعات الغالية جدا اللي بيلبسها، وهو أصلا مش متخصص في العقود، إلا إنه هال أكد إن هو الوحيد اللي هيقدر يفوز بالقضية دي. يا ترى بقى إيه سبب اختياره وهيعمل إيه قدام محامي مجموعة لوين؟ كل ده هتعرفه في أحداث الفيلم الروعة ده. We don't have a snowball's chance in hell of winning this case. Just trust me, okay? I may have found something. What does it feel like to be some small-time nobody on the verge of bankruptcy? What if I don't win and I let all these people down? You have been trying to turn this into your own one-ring circus. I got my damn life on the line. I know that, Jerry. Did it ever bother you? Oh, the hypocrisy, the hypocrisy. You sit your ass down. I'm sitting, Your Honor. Hey, wait. What's my... Can't split the pole. Can't split the pole. Now, come on, Doc. المركز الأول الأسبوع ده حجزناه للفيلم اللي لسه متاح للمشاهدة، والفيلم اللي من أول عرض الإعلان بتاعه وهو منتظر من كل الناس، وأكيد هيكون ليه نصيب في جوائز الأوسكار السنة دي. فيلم من إنتاج 2023 بيحكي قصة العالم الفذ جوليان روبرت أوبنهايمر اللي اخترع القنبلة الذرية. بيحكي الفيلم حياة أوبنهايمر بس بيقسمها على 3 أجزاء أو فترات: فترة قبل اختراع القنبلة، وفترة اختراعها، والفترة الزمنية بعد انفجارها فوق اليابان. لو كنت فاكر انك هتتفرج على القنبلة الذرية ومشاهد حربية وشرح مفصل ازاي القنبلة دي بقى وقعت فوق اليابان، فللأسف مش ده الفيلم خالص، لأن الفيلم مش بيهتم بالقنبلة الذرية قد ما بيهتم بالأب الروحي ليها وهو أوبنهايمر. الفيلم من تأليف وإخراج كريستوفر نولان اللي عمره ما بيعتبر أي فيلم بيعمله عبارة عن بداية وأحداث ونهاية، لا ده بيفضل طول الفيلم ينتقل من زمن لزمن. عشان كده هو مخرج مش عادي، ودايما أفلامه بتنجح نجاح كبير جدا زي نجاحه في فيلمنا النهاردة اللي يستحقه بكل جدارة يكون هو الأول معانا في حلقة النهاردة. The world will remember this day. Our work here will ensure a peace mankind has never seen. Until somebody builds a bigger one. You are the man who gave them the power to destroy themselves. And the world is not prepared. ترشيحاتنا عجبتكم؟ اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.